لو انا دلوقتي جيت لك قلت لك يا احمد انوح يا صاحبي انا محتار اشتري عربيه كهرباء ولا عربيه بنزين دلوقتي، ترجح ليه؟ طيب لو انت شخص عندك عربيه بنزين في البيت، ودي عربيه انت بتعتمد عليها في السفر والمشاوير الطويله والحاجات دي، ومحتاج عربيه تانية في البيت، هقول لك هات عربيه كهرباء. ليه؟ العربيه الكهرباء اللي معاك دي ما لهاش مصاريف صيانه في المجمل يعني، هتوفر معاك كتير جدا في الاستخدام جوه البلد، ولما تبقى مسافر سافر بعربيتك البنزين عشان المسافات بالظبط. او لو انت شخص ما بيسافرش خالص، ولا يعني ما اعرفش مين شخص يكون ما بيسافرش خالص ده، او سفرياتك كلها قريبه، اخرك بتروح اسماعيليه، بتروح السويس، مش عارف ايه، هات عربيه كهرباء مش هيبقى عندك مشكله. لكن انت شخص ممكن يجي لك ظرف طارئ وتسافر في اي حته بعيده، انت اصلا بتحب مثلا تطلع بقى تسافر مرسى علم، دهب، مطروح، كل الكلام ده، بنزين وش يعني ما رشحلكش خالص تجربه الكهرباء. لان في محطات شحن كتير، في عربيات رينجها كبير، كل الكلام ده، ولكن الواقع بتاع التجربه انك ممكن تلاقي الشاحن فاضي على الابلكيشن، بس لما تروح له تلاقي حد جه قبلك ووقف يشحن، تلاقي حد ركن عربيته البنزين قدام الشاحن وسابها ودخل يشرب قهوه وما انتش عارف هو فين.